السلام عليكم الاخوان الاخوات. اليوم ان شاء الله جبت لكم الطريقة كيفاش اننا نخدموا doublure ديال الجاكيطه. كنتمنى تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله. تبعوا معايا الشرح من الاول حتى الاخير. هنا الاخوان خديت السلسلة قطعتها على 20 ديال السنتيم وتنركبها في ال doublure ديال الجاكيطه. المهم الاخوان دابا تنكراني الجيب وتنقلبو داك الراس لداخل، كنديرو ليه واحد rythme. كنجيبو ال doublure كنركبو ليه panne mâchoire، يعني التوب باش مخدومة البياسة. كناخدو منه واحد القطعة واحد الطريف وش نديروه panne mâchoire يعني تحت الجيب. هنا الاخوان تنكلاصي الجيب ديالي. دابا غادي نسدو تنقراطي شوية باش مبقاش هداك الثوب خارج. كنجيبو ال garniture ديالنا تنكلاصيوه مع الضوفة. هنا الاخوان هاد الثوب صعيب شوية في الخدمة. يعني الاخوان غادي نخدم التيكيتا ديالي. وغادي نجيب طاية غادي نلصقها تحت التيكيتا. كندير rythme الجهة الأخرى. هنا كنجيب ضوفات تنلصقهم. كنلصقو الاولى وكنلصقو الثانية. هنا نجيب les manches اخوان ما تنسوش تشاركوا في القناة وشي like الفيديو باش تشجعوني ان شاء الله باش نبقى نحط لكم فيديوهات. هنا الاخوان كنخلي واحد 15 سنتيم ديال الفتحة منين تنقلبو الجاكيطة. ضروري تنخلي واحد 15 سنتيم باش ملي كنقلب ملي كنكلاصيو ال doublure مع الجاكيطة كنلقاو منين ان نقلبو الجاكيطة. هنا الاخوان غادي نمونطي الجهة الثانية. كنضغط على على ال manche. نزيد مع الكوطيات. هنا الاخوان غادي نجيب ال colle. هنا نكون انتهينا من شرح الفيديو. ما تنسوش تدعمونا باشتراك في القناة و like الفيديو و partage وتضغطوا على الجرس ليصلكم كل ما هو جديد، والسلام عليكم.